السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 26 من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتعرف على كيفية التحكم في مكان أو موقع ظهور شاشة المستخدم، ثم بعد ذلك سنحدد كيفية الانتقال بين العناصر أو الأدوات الموجودة على النموذج عن طريق مفتاح التاب في لوحة المفاتيح، وكذلك سنقوم بربط مجموعة من الأحرف في لوحة المفاتيح مع الأدوات، بحيث عند الضغط عليها مع الألت سيتم الذهاب إلى هذه الأداة. فهيا بنا. بعد أن قمنا بإنشاء النموذج ووضع الأدوات عليه وضبطها، ضبط أماكنها وتغيير أسمائها، الآن نريد أن نقوم ببعض التعديلات. أول شيء، جعل هذه الشاشة تظهر في منتصف شاشة الجهاز بالضبط. لو قمنا بتشغيل هذه الشاشة سنجد أنها تظهر هنا على هذا البعد، مسافة من هنا بقدر معين ومسافة من هنا بقدر معين. لماذا؟ لأننا لو ذهبنا إلى نغير من alphabetically categories لسهولة البحث، ثم نذهب إلى position الموقع، نجد أن في الموقع الهاي ارتفاع. الآن نحن نقف على الفورم، على النموذج. الهاي هو الارتفاع والويدث هو العرض، أما التوب والليفت هو المسافة من اليسار والمسافة من الأعلى، ولذلك كانت على بعد 50 نقطة من اليسار وعلى بعد 66 نقطة من الأعلى. قام بتنفيذها لأننا اخترنا في الستارت أب بوزيشن. إذا الآن نريد أن نتعامل مع خاصية الستارت أب بوزيشن. ستارت أب بوزيشن هو الموقع عندما تقوم الشاشة بالظهور أمامك. زيرو مانوال، إذا اخترنا الاختيار مانوال إذا سيقوم بتنفيذ القيم المكتوبة أمام الليفت والتوب. أما إذا اخترنا أحد الاختيارات الثلاث الأخرى، سنتر اونر، سنتر سكرين، ويندوز ديفولت. سنتر اونر معناها أن تكون الشاشة في منتصف البرنامج التابع لها وهو الإكسل، شاشة الإكسل. سنتر سكرين معناها تكون في منتصف شاشة الجهاز. ويندوز ديفولت معناها أن تكون مطابقة للوضع الافتراضي للويندوز وهو في الكورنر الأيسر الأعلى. لنرى كيفية التعامل مع هذا الأمر. الإكسل، نجد شاشة الإكسل بهذا الشكل هنا مثلا، ثم نقف على النموذج ونذهب إلى ستارت أب بوزيشن. سأختار الآن سنتر اونر أول اختيار، ثم أنفذ. أقف على الشاشة، لابد أن أكون واقف على النموذج، ثم أنفذ. أجد أن النموذج ظهر في منتصف شاشة الإكسل. نختار الاختيار الثاني وهو سنتر سكرين، ثم أنفذ. نجد أن الشاشة ظهرت في منتصف شاشة الجهاز. الاختيار الثالث ويندوز ديفولت، نجد أنه ظهر في الكورنر الأعلى الأيسر. أنا الآن أريد أن أجعله يظهر في منتصف شاشة الجهاز، لذا سأقوم بالتحديد على النموذج واختيار خاصية الستارت أب بوزيشن أن تكون الاختيار الثاني سنتر سكرين، وبهذا نكون قد نفذنا المطلوب الأول. المطلوب الثاني أن نكتب كود لإظهار هذه الشاشة عند النقر على زر في ورقة العمل CRR. سوف أذهب إلى ورقة العمل وقمنا بإنشاء هذا الزر عن طريق Insert، ثم أشكال شيب، وضعنا شكل وضعنا له Show For كما تعلمنا سابقا. الآن سوف أقوم بكتابة كود Write Insert Module ثم Sub For Show مثلا. سوف أقوم بكتابة Load. ما هو اسم هذا النموذج؟ مين. نموذج قمنا بتسميته باسم مين، alphabetic مين، ثم لود النموذج المسمى بمين، ثم بعد ذلك مين اسم النموذج دوت شو إظهار. عندنا 4 أوامر: unload ولود. لود يقوم بتحميل النموذج في الذاكرة،
وانلود يقوم بإلغاء تحميله من الذاكرة. شو يقوم بإظهاره أمام المستخدم، وهايد يقوم بإخفاء النموذج أمام المستخدم. هنا قمنا بتحميلها في الذاكرة ثم أظهرناها للمستخدم، مع العلم أنني يمكن أن لا أقوم بكتابة لود مين ومباشرة مين شو. إذا كتبنا مين شو فقط فإنه سيقوم بالتحميل والإظهار مباشرة. يجوز هذا ويجوز هذا. الآن سوف أقوم بالوقوف على الزر والساين ماكرو فروم شو. أوكي، ربطنا الآن هذا الزرار بهذا الكود. بالضغط على شو فورم ظهر النموذج أمامي بالفعل. الطلب الثالث ضبط حركة المؤشر أثناء الانتقال بين الأدوات بحيث تكون بشكل سلس ومنطقي. الآن إذا قمنا بتشغيل هذه الشاشة، تاب في لوحة المفاتيح انتقل من هنا إلى هنا، تاب انتقل إلى الأسفل، ثم تاب انتقل إلى الأعلى، ثم تاب انتقل هنا، ثم هنا، ثم هنا، ثم هنا، ثم هنا، ثم هنا. إذا أنا أريد أن يكون الانتقال بشكل سلس، أن يكون ابتداء بالمين انفو بالتسلسل، ثم ينتقل إلى الستيتس حتى أختار الستيتس، ثم ينتقل إلى الفات، ثم ينتقل إلى الساين، ثم ينتقل إلى البرانش، ثم ينتقل إلى الأزرار. كيف أقوم بتنفيذ هذا؟ عندي خاصيتين. الخاصية الأولى هي خاصية تاب اندكس، حرف التي، تاب اندكس. تاب اندكس يتم فيها الترقيم، مثلا هذا رقم 4، هذا رقم 5، هذا رقم 7. إذا على حسب الترقيم يقوم عند الضغط على زر تاب في لوحة المفاتيح بالانتقال بينها بناء على هذا الترتيب، وتبدأ من صفر. وعندنا تاب ستوب إذا كان فولس، نغلق التاب، بمعنى هذه الأداة إذا جعلنا تاب ستوب لها بفولس معناها أننا عندما أضغط على تاب في لوحة المفاتيح لن يذهب المؤشر عليه. لنرى خطوة الخطوة. أولا أنا قمت هنا للتسهيل بوضع الأسماء الكودية لكل أداة من الأدوات وليس الأسماء التي تظهر أمام المستخدم. سأقف الآن على الشاشة على النموذج، ثم أذهب إلى فيو، ثم أذهب على تاب أوردر. تاب أوردر سيظهر لي جميع العناصر الأساسية على النموذج بالترتيب. أول شيء سيذهب إلى الاف ام، الاف ام اللي هو الإطار، هذا الإطار. إذا سيذهب إلى هذا الإطار أولا ويتابع داخليا، ثم يخرج إلى الاف بي، الاف بي اللي هو هذا الإطار البرانش، ثم الاف اس، ثم هذا الإطار، ثم الليفات، هذه الأداة الليفات اللي هو العنوان، ثم سي بي اس، ثم الساين، ثم الأزرار، وهكذا. إذن هذا هو الترتيب من الخارج. فلأرتب أنا أريد أن يذهب هنا الأول الام فورم اف ام صحيح، ثم بعد ذلك الاف اس. سوف موف اب معناها هذا الترتيب، سيكون الترتيب هذا الفريم أو هذا الإطار، ثم ينتقل على هذا الإطار، ثم أريد أن ينتقل على الليفات أو الفات، الليفات والفات، ثم ينتقل على الساين، هذه سي بي اس، سي بي اس، ثم بعد ذلك على البرانش اللي هو الاف بي، الاف بي موف داون بعد الفات، ثم بعد ذلك الاد نيو والاديت والديليت والكنسل، ثم الاكس والاس بي ان. انا ممكن ان اغلق الاس بي ان من هنا. اذا هذا هو الترتيب. اوكي، الان ساقف على هذا الاطار، ثم من فيو تاب اوردر، ترتيب داخل هذا الاطار سيكون كالاتي. اولا سيذهب الى ريفرنس نمبر ال ار اي اف، اختار اداه داخل الاطار، اسف، ثم فيو، ثم تاب اوردر. سنجد اول شيء اريده ار اف نمبر، الليبل ال ار اف، ثم ار اي اف، ثم subject، ثم ال sub، ثم sub، ثم ال type، ثم type، ثم ال issue، ثم ال issue،
ثم اوكي. عندما ياتي هنا فيو تاب اوردر سيبدا لابد ان اختار اداه داخل النموذج. فيو تاب اوردر سوف يذهب لكنسل الاول، ثم لو بالتاب لو ضغطت تاب سوف يذهب الى ريجكت ثم يذهب الى ابروف وهكذا. هكذا انا قمت بالترتيب. كان من الممكن ان اقوم بشكل اخر، ان اقف هنا، اقف على هذه الاداه. هذه الاداه كم ترتيبها؟ اندكس 1، اندكس 3، اندكس 5، اندكس 7. إذا هذه الأداة تاب اندكس 0 1 2 3 4 5 6 7. فمن الممكن أن أغير القيم هنا بيدي، أو أن أقوم كما فعلت باختيارها ثم فيو ثم تاب اوردر. إذا قمنا الآن نرى تاب، نرى ترتيب، ثم ذهب هنا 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 ثم ذهب هنا. إذا هذا هو الترتيب الذي نريده أنه يكون بشكل منطقي. الآن نريد إلغاء خاصية الانتقال من زر إكزيت، بمعنى عند الضغط على مفتاح تاب في لوحة المفاتيح لا يذهب مطلقا إلى الإكزيت، فأنا أخاف أن يذهب إليه ثم أي شخص يضغط انتر في لوحة المفاتيح يخرج بدون أن أكمل عملي. فأنا لا أريد بالتاب أن أصل إلى هذا الزر. ماذا سأقوم به؟ سأقوم بتغيير خاصية التاب ستوب لفولس. لو لاحظنا أن بالوقوف على أي ليبل ثم خاصية التاب تي، حرف التي تاب ستوب تجدها فولس، أما النصوص ترو. إذا هذا الزر أغير قيمة التاب ستوب لفولس، ونرى عند تشغيل الشاشة تاب في لوحة المفاتيح ينتقل ويذهب إلى جميع الأزرار ما عدا الإكزيت. نجد أنه انتقل وذهب إلى السبين، لم يقف على الإكزيت لأنني غيرت خاصية التاب ستوب لفولس. كذلك أنا أيضا السناب تاب ستوب أريد أن تكون فولس بحيث لا يذهب إليها، لا داعي للذهاب إليها. تحديد أحرف في لوحة المفاتيح بحيث يمكن الاختيار بالضغط عليها في شاشة المعلومات الأساسية اللي هي المين انفو. سوف أقوم الآن بتحديد مفتاح معها الألت في لوحة المفاتيح، إذا ضغطت عليه كأنك بالضبط اخترت الأداة، فالآر اس تي اي، وسوف أحدد للأزرار A E D C. أقف على الليبل، ومن خاصية الأكسلريتور سأضع حرف الآر كابيتال أو سمول، الاس اس، التي تي، هنا الاي، عند هذا الزر الاي الاي، هذا الزر دي، وهذا الزر سي. ما قمت به الآن اخترت أحرف معينة لكل أداة من الأدوات. لنرى عندما أقوم بتشغيل النموذج، افترض أنني أريد الآن مباشرة أن أذهب إلى التايب، فألت في لوحة المفاتيح مع حرف التي أجد أن المؤشر انتقل مباشرة للتي. لو أريد الإيديت أنفذ الإيديت، ألت مع الإي كأني بالضبط ضغطت على زر الإيديت، ألت مع الدي ذهبت إلى الدي، وهكذا. إذا استطعت أن أذهب أو أختار أي أداة من الأدوات عن طريق تحديد حرف من الأحرف في لوحة المفاتيح مع مفتاح الألت. بعد ذلك ضبط عمل الأحرف بالنسبة لأدوات النص. نلاحظ أن عند الوقوف على أداة النص لا يوجد أكسلريتور، لأن ليس هناك اسم، إنما يقف على الليبل، أكسلريتور للليبل فالآر. وبالفعل أنا عندما قمت بتشغيل الشاشة وضغطت على حرف التي، ألت مع التي رحت المفاتيح، ذهب إلى، لم يقف على الكلمة لأننا قلنا قبل ذلك أن التاب ستوب فولس، ولكن ذهب إلى الأداة التي بعدها مباشرة وهي الكومبو بوكس أو التكست في هذه الحالة. إذا
بترتيبي عندما وقفت هنا واخترت فيو، عندما وقفت هنا واخترت فيو واخترنا تاب اوردر ورتبنا هذا الترتيب أن يكون الكلام أو الليبل بعديه النص ثم الليبل بعديه النص ثم الليبل بعديه الكومبو بوكس ثم الليبل بعديه النص. هذا الترتيب كان سببا في أن عندما أضغط على أي حرف من الأحرف لا يذهب للوقوف على الكلمة، وإنما يذهب للوقوف على الأداة التي نستطيع أن نكتب بداخلها. فبالتالي تم ضبط هذا الأمر أو هذا الشكل تلقائيا نتيجة أنني رتبت صح من البداية. جعل زر الاد نيو، هذا الزر هو الزر الافتراضي. يعني ايه الزر الافتراضي؟ يعني عندما اضغط على انتر في لوحة المفاتيح والشاشة موجودة امامي فكأني بالضبط ضغطت كليك على اد نيو وسيقوم بتنفيذ عنصر جديد. وزر الكنسل هو الافتراضي عند الاسكيب، بمعنى ان اذا ضغطت في لوحة المفاتيح زر اسكيب كأني بالضبط ضغطت على زر كنسل في الشاشة التي امامي. كيف أقوم بتغيير هذه الخصائص؟ سوف أقوم بتغييرها عن طريق خاصيتين، خاصية الديفولت وخاصية الكنسل. إذا أذهب إلى الاد نيو وأذهب إلى حرف الدي ديفولت وأجعله ترو. بالطبع لا يمكن تحديد أكثر من عنصر يأخذ ديفولت ترو ولا أكثر من عنصر يأخذ كنسل ترو، لابد أن يكون عنصر واحد فقط، بحيث إذا ضغطت في لوحة المفاتيح على مفتاح الإنتر يذهب إليه، وإذا ضغطت في لوحة المفاتيح على مفتاح الاسكيب يذهب إليه. إذا هنا حددت الديفولت وضعت ترو أمام زر الاد نيو، وفي الكنسل وقفت على الكنسل وذهبت إلى خاصية الكنسل وجعلتها ترو بالنسبة لزر الكنسل. نفذ. الآن سوف أضغط على لوحة المفاتيح في الانتر، نجد أنه مباشرة ذهب إلى الاد نيو وكأني ضغطت على اد نيو. اسكيب في لوحة المفاتيح نجد أنه مباشرة ذهب إلى كنسل. هنا هذا لا يعني أنه ذهب وقف عليها مثل التاب، لكن يعني أنني قمت بالنقر عليها أو التنفيذ فعليا. فلو في كود موجود داخل الكنسل أو الاد نيو بالفعل كان تم تنفيذه عند الضغط على الانتر أو على الاسكيب. بهذا نكون قد انتهينا من حلقة اليوم. إن شاء الله في الحلقة التالية سنكمل كتابة الأكواد داخل هذه الأدوات لتخزين البيانات في الملف. نراكم على بركة الله.